والقرار اللي اخذناه بال 2016 لنعطي وكاله جيفودان لشركه نور نبراس، كل قوه جيفودان والريسورسز رح تنحط معكم، ورح نكون اكيد مركزين معكم. مرحبا، مرحبتين. شرفتونا اليوم بالعراق. شكرا. سعيدين بوجودكم. شرفنا اليوم فريق من شركة جيفيدان السويسرية في العراق المتمثل بالسيد رالف وسيد أنطوني. سعيدين جدا بزيارتكم. نحن اسعد. وهذا اللقاء كان منتظر من فترة طويلة. ممكن تعرفنا أكثر عن شركة جيفيدان؟ اول شيء نحن كثير مبسوطين بوجودنا بالعراق. هيدي الزياره نحن صرنا زمان عم نجرب نحضر لها، وهذا الشيء بيسعدنا وبيشرفنا انه نكون اليوم الى جانبكم بالعراق وخاصه ببغداد. شركه جيفودان مثل ما بتعرف هي اكبر شركه عطور ومنكهات بالعالم. شركه بيمتد تاريخها الى اكثر من 250 سنه. نحن فريق المختص بقسم العطور الفاين فراغرنس المعترف فيه عالميا، وشركة جيفودان هي من أكبر الشركات بهذا المجال تحديدا. اليوم تمتلك الشركة أكثر من 50 عطار منتشرين حول العالم. تمتلك حتى المدرسة يلي بتدرس وبتخرج العطارين يلي بيشتغلوا بجيفودان، ومنهم حتى بيروحوا على شركات تانية. جيفودان اليوم بتمتلك مصانع ومعامل ومكاتب بكل أنحاء العالم، وبالمنطقة عنا بالشرق الأوسط عامة عنا مكتبنا الكبير مع اللابوراتوار والكرياتيف سنتر الموجودين بدبي، يلي منه الفريق العمل كامل متكامل من عطارين، من ايفالويترز، من ماركتينج وسيلز ومانجمنت. كل الإدارة موجودة بدبي. كثير مسرورين اليوم أكيد بوجودنا بالعراق، كرمال نشوف تطور السوق، كرمال نكون حد العملاء ونكون حد شركائنا يلي هن حضرتكم شركة نور النبراس. مثل ما بتعرف اليوم السوق العطور عالميا عم يكبر، وهذا الشيء عم نلاحظه حتى بالسوق العراقي، وهذا بنتشكركم انتم ولاعمالكم ولتطوركم بالسوق يلي عم نشوفه عم نلحظه على ارض الواقع. اوصف لي شراكة نور النبراس مع جيفيدان. صراحة هي علاقة قوية كتير، علاقة أخوية، شراكة متينة مثل ما بتعرف تمتد من سنة 2016. وهي أكيد ما أجت بدون دراسة عميقة عملتها جيفودان بالسوق العراقي لتختار الشريك المناسب لها بالمكان الصحيح، لأنه هذا الشيء أكيد من واجبنا نحن كشركة عالمية الأولى لازم نكون عارفين كتير منيح مع مين عم نعمل شراكتنا. وبال 2016 لما اخترنا شركة نور نبراس لتمثلنا بعالم العطور، اللي فيه اقول لك اياه هو انه كان القرار الصحيح بالمكان الصحيح. اليوم من 2016 لحديد اليوم سنة عن سنة في تطور، في نمو، في حتى تشابه بالآراء. من أي ناحية؟ من ناحية انه جيفودان دايما عم تحرص على انه تو اتشيف الاكسلنس من ناحيه الكوادر، من ناحيه العطور، من ناحيه العطارين، من ناحيه الرو ماتيريال اللي بنستعملها. وهذا الشيء انتم كمان عم بتنفذوه بالشق الثاني. انتم كمان عم بتكبروا الكوادر تبعولكم، عم بتجربوا كيف بدكم تخدموا الزبون تبعكم بطريقه افضل. فهذا التشابه، هذا تكامل لنا. وبعتقد الفرص لقدام كبيره كثير، وبعتقد فينا نحقق كتير قصص حلوة مع بعض للسوق العراقي وللعراقيين يلي هن بيستاهلوا أحلى عطور وأحلى روايح وأحلى نكهات. شلون شفت تطور ونمو شركة نور النبراس بزيارتك السابقة عن زيارتك الحالية؟ صراحة شغل جبار عملتوه بين الزيارة السابقة والزيارة الحالية. شفت تطور رهيب، تطور جبار، وبعرف التحديات اللي عندكم اياها بالسوق تحديات كبيره كتير. في تطور من كل النواحي، في اشخاص جديد انضموا للفريق، في توسع بالوير هاوسز، بالمكاتب، بالديستريبيوشن نتورك تبعكم، حتى في اقسام مهمه جدا. اي وكيل لنا بنحرص انه يكون عنده اياها، مثل اللابوراتوار اللي عندكم اياه لفحص الجوده، واللايبرري اللي عندكم اياها. يعني انتم لما تستلموا العينات تبعولنا قديش بتحرصوا
على انكم تفحصوا الجوده وتشوفوا الافضل للعميل اللي عم تقدموا له اياهم هدول العطورات. فالتطور جبار، وانا بحييكم على هذا الشغل الحلو، لانه التحديات عندكم بالسوق العراقي غير اسواق ما عندهم اياها او الامور اسهل. فهذا الشيء عن جد ترفع له القبعه، وبنعرف كثير منيح انه نحن بالمكان الصحيح مع الشريك الصحيح. والقرار اللي اخذناه بال 2016 لنعطي وكاله جيفودان لشركه نور نبراس، هذا الشيء انتم اليوم عم بترسخوه وعم بتاكدوه، ونحن جدا فرحين صراحه لنشوف الشغل الحلو على الارض. شنو رايك بالسوق العراقي وشلون شفت التطور اللي حصل بالسوق العراقي؟ صراحه السوق العراقي من اكبر الاسواق، ومن اكبر الاسواق خاصه من نسبه النمو والتطور، والفرص قدامه كثير كبيره. وهيدا نحن بنلحظه وبنشوفه. فهذا الشيء عم ينطبق اكيد على علاقتنا وعلى البزنس تبعنا يلي عم بيكبر سنه عن سنه. وبزيارتي للسوق، بزيارتي للشورجه، وبزيارتي للمولات والاسواق والحكي والتواصل مع العالم بالعراق، كثير هذا الشيء بيعطينا اندفاع لنركز اكثر ولنحط قوتنا اكثر، ونشوف كيف بدنا نكبر العمل داخل السوق العراقي. شرفتونا مرة ثانية بزيارتكم بالعراق، وإن شاء الله تشوفون هذا النمو أكثر وأكثر، وإن شاء الله زيارتك القادمة راح نشوف نور النبراس بشكل أكبر وأوسع، وإن شاء الله تكون هذه الشراكة دائما إن شاء الله. أكيد إن شاء الله. أنا بدي بس أرجع أشكركم كثير صراحة على المعاملة الحلوة، على الشغل الحلو، خجلتونا ومش قادرين ننطر لزيارتنا الثانية ونشوف الشغل اللي رح يكون بالمستقبل عم بتحققوه، ونحن معكم يد بيد. كونوا أكيدين من هذا الشيء. موافقين أكيد. كل كوادر جيفودان، كل قوة جيفودان والريسورسز رح تنحط معكم، ورح نكون أكيد مركزين معكم، إن كان أنا أو أنتوني أو فريق المقيمين والماركتينج، كرمال يقدموا لكم افضل ما عنا من قدرات لجيفودان، كرمال انتم دائما تكونوا الاول بالسوق العراقي ان شاء الله. شكرا جزيلا لكم وشرفتونا، وان شاء الله ننتظركم في المره القادمه بالعراق. شكرا لك. شكرا لك. شكرا.